ورجعني لك و... ورجعني لكم في دار كبيرة وتوا وبقيت سوجي بلوس وجيت بحذنا ضيفتنا بطلة تونس والعرب في درجات الجبلية نسرين. مرحبا يا نسرين غديرة. عايشك مرحبا ومرحبا بالناس اللي يسمعوا فينا الكل. يعيشك. نسرين قل لي قداش عمرك منين، احكي لي شويه على روحكم بعد تنجيو لي ديتاي نتاع البروجي اللي قلت البروجي المسابقات اللي قاعده تعمل فيهم. نسرين غديرة من مستير. 25 سنه متحصله على اجازه في المحاسبه. و يعطيك الصحه. كيفاش بديت هي هوايه قاعده تمارس فيها ملي انت صغيره، جيت مسابقه مشيت شاركت كيفاه بالضبط؟ حكايه ديما نحكيها، ديما نقول لهم الحكايه بدات غريبه شويه معناها الحكايه. بديت علاقتي بالسبور بريسك من مرض بابا بالكونسير. اسم الله عليكم الناس الكل. عايشك. المرضى نتاع بابا وقتها معناها ضعفتني على الاخر. شنو عملت؟ نلبس بدري وكالسون ونخرج نجري. وقتها اني ديبيوتونت معناها ما لازمنيش نفوت مرتين في الجامعه، كل يوم نخرج نجري كل يوم. كهو حبيت نعمل حاجه معناها من الضعف نتاعي اللي صار لي نصنع منه قوه، وليت ديما نجري. بعد الجري ذيك تعرضت لاصابه في ساقي، نصحني طبيب بالبسكله. في الوقت هذاك صاروا دي كومبيتيشن في مستير هكايا صغار، شاركت فيهم ديما نطلع بريمير بلاس. كهو من وقتها انطلقت الرحله. وقتها 23 في الترمينال تاعي 2006. توا سي بيان. عايشك. ومن بعد كيفاه تطورت الحكايه؟ من بعد كي شافوني معناها نطلع بوديوم وكل شيء، جاني رئيس جمعيتي جوهرة الساحل بسوسه سي عز الدين لومي قال لي ادخل الجمعيه. دخلت للجمعيه، ومن اول ما دخلت الكومبيتيشن عملت بوديوم. اللي قويتني على الاخر البوديوم، وليت ديما نحب نمشي لي كومبيتيشن. ومن وقتها وليت نحضر في لي كومبيتيشن اللي تصير في الكل معناها الجولات اللي تصير في الدرجات الجبليه في تونس تو 2017 و 18 و 19. ما شاء الله. وكي نحكي المره اللي فاتت قلت لي بطل تونس والعرب، مش كان تونس كهو ديجا. شاركت في مسابقات خارج تونس؟ شاركت بطوله افريقيه في مصر، جيت فيها تروازيام. شاركت في بطولة عربية 2018 في قطر، جيت دوزيام. ما شاء الله. وسنة صارت بطولة عربية في تونس، جيت بروميير بلاس. يعطيك الصحة يا نسرين، إن شاء الله ديما متألقة ومتفوقة يا ربي. عايشك. عايشك. ومثال أنت توا قلت سويت معناها الإيتا، معناها سيتوياسيون نفسية سويت المرض بوك، انت معناها حسيت روحك تنجم تعمل حاجات كيما هكا وكل شيء. انا ناكد على السبور معناها اكيد اللي قاعدين يسمعوا فيا الكل اهميه الرياضه، باهيه للصحه باهيه للنفسيه نتاعنا معناها. ودليل انه كلامك انت توا اللي قلت معناها من سيتوياسيون خايبه شويه تنجم تلقى في روحك حاجات اللي ما كنتش تتصورهم. علاش دو 23 معناها نورمالمون عبد باش يوصل يكون ويكون متميز ومتالق في حاجه يبدا يخدم فيها ملي هو صغير. انت معناها سي بيان. قبل ديما نقول لهم يظهر لي اني ربي باش يهزمت وما نعرفش شنو الهوايه نتاعي. لطف عليك. وبعد الحمد لله عايشك، بعد الحمد لله اكتشفت عندي موهبه الحمد لله يا رب. الحمد لله ان شاء الله ديما متالقه يا نسرين. ومحليك وشفت تصاورك على الفيسبوك تبارك الله عليك، ربي يوفقك، خدمه مزيانه. ابار الدراجات انت تكتب تخربيشات هكا ولا خربش لنا شوي شنو عندك شي تخربيشه تو؟ عندي تو تخربيشه نتاع 2 مينوت ولا 3 مينوت. باهي. تونس في الخريطه صغيره أما في قلوبنا كبيرة. تونس مزيانة وفي عينينا مليانة، ولادة فنانة. تونس نحبوها وهما يخونوها، نموتوا عليها وهما يبيعوا فيها. علاش اللي شادين كريسيها مش حاسين اللي فيها؟ علاش حكامها مش حاسين بشبابها اللي ما تصدروا للكرتوش، اللي يحارب ضد الديكتاتورية، اللي يحارب ضد الديكتاتورية فمش ما يلقى طرف ديمقراطية. وقت شبابها لازم يساهم في إنجازات دولة قوية، شبابها وقتها خارج في جنازات في دولة ضعيفة، في دولة سلبت الحقوق من شباب بيدور كالزربوط. بلادي المزيانة يموتوا فيها بالكمشة بالغدرة، في جرة تقصير، في جرة تجاهل مذيوبة، من ريوس المكبوتة، في جرة اللي ياخو شوية بوفواغ ما يستغلهاش كيف ما لازم. في بلادي وقت الحاكم لازم يكون حامي للوطن، هو بيدو قتل عمر وقالوا تعلم عوم. الحامي للوطن هو بيدو هجم الوطن. عمر بيت في القبر وميمته رضات بالقدر، اما دموع المظلوم والمقهور تكوي تشوي شوي.
في بلادي وقت لوم سيكوريتي يكون حامي لبنادم هو بيدو قتل آدم طفى الشمعة ومشي، خلى البابا يبكي دم في جرة أشباه رجال اللي في قلوبهم كان الشر. في بلادي يموت اللي مروح من قرايته هز سكارتابته في نهار مش متاع قرايه، في نهار متاع عبانه، في نهار الواد يهد ديار، هو بيدو يهز مهال قضقاضي في عمر احلى منه ما فماش. وقت اللي لازمه يداويني هو بيدو اقوى من انه يزيد يمرضني يقتلني. كيف ما عملوا الصغيرات اللي خسروا عليهم كردونه وما قالوا سامحونا، حرموها من كلمه ماما. شنو ذنبها اللي استنيتها سنين وتمنيتها في جنبها على اليمين؟ هذا الكل مشى في لحظتين من زريقتين. في بلادي في نهار الميلاد هو بيدو نهار الوفاه. الله يرحم كادحات السباله اللي باسمهم حكاو واللي يقوموا الصباح يلقاو فطورهم حاضر، الدار كالفنار، الماعون مغسول والدبش منشور، باسمهم عباو البلاتوات وصحوا صيحات في تلافز العار. ما ننساوش في بلادي اللي ماشي يشوف تركينه جديده، في بلاده الحبيبه يموت من تقصير وتهميش على بلايص خسروا عليهم كياس بلاش حفر، على قنطره، على سياج، على اطراف. سيد الرئيس نحب نعيش، سيد الرئيس نحب نعيش في بلاد مش متاع جعاله فساد وخراب، في بلاد الانجازات اكثر من الجنازات نحب نعيش. سيدي الرئيس نحب نعيش في بلاد الانفراستركتور اللي فيها متاع بلاد شعبها غالي عليها والروح فيها متهون. خدموا اللي عنده ضمير وبشهريته شبعان وطيشوا علينا السراقه والقلابه. سيد الرئيس نحب نعيش في بلاد الاداره متاعها تسكر في الوقت مش قبل الوقت، اداره تقولك مرحبا مش ارجع غدوه والريزو طايح. سيد الرئيس نحب نعيش في بلاد اساسها الصحه والتعليم، جيلها جيل مثقف ومتعلم مش جيل مهبول ومسطول. نعيش في دوله اعلامها نحب نعيش في دوله اعلامها نظافه وعفافه مش نتنا ورذاله. اليوم بلادي واللي فيها تعب، الله غالب، نارنا ما طفيتش، قلوبنا ما براتش، ومخاخنا ما نسيتش. اللي مشى يسهر يقرا يخدم يشجع جمعيته يروح في صندوق، كيف اللي ماشي يتفرهد، حتى اللي عنده سويعات من اللي جيل الدنيا. بلادي عليها تتحاسب، مالا خاف ربي وخلي فيها اللي ما تهبلهاش الفلوس والمناصب، ورجعلنا بلادي بلاد الامن والامان، بلادي بلاد الجامعه فيها عباده مش دعايه. هذا واكثر نحب نقوله، واخر كلامي حساب الدنيا منه هروب، اما حساب الاخره ما منه هروب. يعطيك الصحه نسرين، كلمات في الصميم، كلمات توجع برشا، اما هذيك هي يلزم العبد ساعات يتوجع باش يفيق وباش يعرف حاجات قاعدين يتوجعوا منهم عباد اخرين وهو قاعد يعيش في نعيم. معناها لازم الناس تفيق على رواحها، وربي يقدر لتونس الخير وربي يقدر لنا الكل الخير في هالعام الجديد. نسرين عزيزتي يعطيك الصحه، نورتني. تحب تضيف حاجه؟ نحب نشكر برشا العباد اللي آمنت بيا، عائلتي واصحابي، منهم حطاب، نزار، وفاء، تيسير، وبيان سور عائلتي ماما وبابا واخواتي. ربي يفضلهم لك الكل وربي يونسكم ببعضكم وخليكم معنا انتم ديما في الاستماع وهنا راجعين. ربي يوفقك يا ناس.